Bonjour, j'espère que vous allez bien. نلقاكم هاد الفيديو هذا بخير وعلى خير. اليوم جيت نبارطاجي معكم واحد لا recette اللي كتعجبني بزاف، سي لو تشيز كيك fruits rouges. Alors هاد لو تشيز كيك هذا سي لو تشيز كيك اوريجينال، لو فري تشيز كيك امريكان. سي ان تشيز كيك اللي تيكون طايب، لانه مع الوقت وبيان دارنييرمون ولاو بزاف ديال لي فيرسيون دو تشيز كيك اللي بارد. نقصوا منه في لي زانغريديون كاين اللي كيزيد فيه. الوغ هذا سي لو تشيز كيك اوريجينال، ساهل ولذيذ بزاف، كيكون كريمي. كيطيب في الفران، كياخد شوية الوقت في الطياب، مي صدقوني سي فريمون سي ان ديليس. فوالا نخليكم مع المقادير وطريقة التحضير. الوغ بور كومونسي غادي نحتاجو هنايا عندنا الجبن كريمي، عندنا تقريبا واحد 400 غرام ديال الفرomاج بلون. تقدروا ديروا اي فرomاج بغيتو، فيلادلفيا كاينه، بريزيدون كاين، جبلي كيري، اي فرomاج ليسونسيال ما يكونش فيه السكر. كنديروا معاه لا كريم فريش ايبيس، يعني لا كريم فريش ثقيله، ما كاينش ماشي هذيك لا كريم فريش اللي كتكون ليكيد. أنا كنستعمل هاد بريزيدون، تقدروا نتوما ديروا اللي بغيتو، راه كاينين بزاف، كاينه ديال سونترال، كاينه ديال جوده، كاينه ديال جيرفي. ديروا أي أي باردون أي كريم بغيتو. عندنا هنا لو سكر، عندنا 160 غرام ديال السكر سنيده. عندنا عصير ديال حامضة. عندنا لا فارين 40 غرام ديال الدقيق الأبيض، 5 ديال البيضات. وهنا عندنا لا باز، سي ان بسكوي، عندنا تقريبا 300 غرام ديال البسكوي مطحون. أنا كندير ان ميلونج اونتر لوتوس اي لو ان بسكوي عادي بتي بور ولا أي بسكوي بغيتو. بيان سور غادي نخلطوهم مع 90 غرام ديال الزبدة دايبة. Et bien sûr de la vanille, c'est une cheesecake vanillée. وتقدروا تلعبوا bien sûr بلا ديكو في الآخر، مي ضروري تكون فيها لا فاني كتجي لذيذة بزاف. غادي تلقاو الوصفات كاملة في صندوق الوصف. غادي نبداو بعدا، غادي نصايبوا لا باز ديالنا ديال التشيز كيك. غادي نحتاجوا ليها البسكوي. كيف قلت لكم انا كنستعمل ان ميلانج اونتر لو بسكوي لوتوس اي لو بسكوي، يعني اللي كيكون ان بسكوي ناتور. غنديروا معاهم الزبده، كنخلطوهم مزيان وكنديروهم في ان مول. المول ديالي اللي غنستعمل اليوم فيه 22 سنتيمتر. هاد لي زانغريديون هادو غيعطيوكم بيان سور باش تجيكم شويه طالعه. ف 22 سنتيم غيعطيكم اونتر، تقريبا غيعطيكم 10 ديال لي مورسو مقادين زوينين. فأنا كنخلّط مزيان هنا الزبدة مع البسكويت. غادي نديرها في لو مول ديالي ونتلاقاو باش نصاوبوا لاباراي. هاد التشيز كيك هادي أنا اختاريت أنها تجي طالعة من الجناب. تقدروا ديروا لا باز العادية، يعني غير البسكوي غير لتحت. أنا اختاريتو غيجي طالع حمام حتى في الجناب ديال المول ديالي. يعني التشيز كيك غادي يجي داير بها لو بسكوي و لاباراي ديال الفرomاج غادي تجي الوسط. أنا كتعجبني هاد لا فيرسيون هادي بزاف. هكذا فيها لو بسكوي، كيبقى هداك لو بسكوي كروستيون وتيعجبني، يعني هداك الgoût ديال البسكوي مع الفرomاج كيجي تيكون أحسن. فوالا ألوغ غادي كتقادوه مزيان بأون كويير، وكنديروه في الفران لمدة ديال واحد 15 مينوت على 150 دوغري. عاد كنديرو فيه لا بريباراسيون ديالنا و بيان لاباراي à تشيز كيك. ألوغ هنا غادي ناخدو الفرomاج بلون، غنديرو عليه السكر
وغادي نضربوه شوية بالطراب اليدوي ولا بالفouet ولا غير بspatule غير باش يتميلونجا لينا مزيان هداك لو sucre avec الفرomاج. هنايا بعد ما ميلونجيت مزيان هداك الفرomاج مع السكر، غادي نزيد لا فارين هي اللي غتخلي لنا داك الفرomاج يشد في راسو ملي غندخلوه للفران. هاد لا فارين حيت نورمالمون ما عندناش فيها هادي ما كتكونش فيها الجيلاتين. الجيلاتين كتكون في لا فيرسيون اللي كتكون باردة كدير في الثلاجة، كنديرو فيها الجيلاتين باش كتقبط. غادي نحاول إن شاء الله نشارك معاكم si vous êtes intéressés d'autres recettes bien sûr de cheesecake. alors هاد لا فيرسيون اللي كتكون كطيب في الفران فهي ضروري نديرو فيها لا فارين باش تجي قابطة في راسها. كنجمعو الجناب ان سباتول. هنا غادي نزيد لا كريم فريش ايبيس كتشوفوها كيفاش دايره، كتكون ثقيله ما كتكونش جاريه. هاد لا كريم هادي كتكون فيها يعني حاولوا تستعملوا اون كريم ايبيس تكون فيها واحد اونتر 30 à 35% ديال لا ماتيير غراس. كنميلونجيو مزيان هاد لا بريباراسيون، يعني لا كريم فريش مع الفرomاج مع الفرomاج مع السكر avec de la vanille. أنا نسيت ما وريتكمش هنايا ملي زدت زدت لا فاني. أنا كنستعمل لا فاني بوربون فيه هادوك الحبيبات كيعجبوني يعني يبقاو باينين في لو تشيز ديالنا، يبقاو يبانو فيه هادوك الحبيبات وحتى لو غو ديالها تيكون زوين. سينون تقدروا ديروا 2 sachets de sucre vanillé. alors ملي زدت لا كريم فريش هنا غنبدا نزيد البيض. كتحاولوا بيان كنحاولوا نزيدو بيضة ببيضة وكنضربوا بين كل وحدة باش كيتميلونجا البيض مزيان في لاباراي ديالنا. عندنا 5 ديال البيضات في هاد لاباراي. وفي هاد ليطاب هادي كتزيدو هداك لو جو دو سيترون سي العصير ديال الحامضة متبسطة. أنا هو ولا فاني صراحة ما صورتهمش ملي زدتهم نسيت. مي كيف قلت لكم كتزيدوا لا فاني راه كاينين في لي زانغريديون في الاول ديال لا فيديو راه عندكم المقادير كامله، غير انا نسيت ما صورتهمش ملي زدتهم على لاباراي. الوغ كيف قلت لكم هنا في هاد ليطاب هادي كتزيدوا لو جو دو سيترون. تقدروا ديروا حتى لي زيست دو سيترون سي كوم فو فولي او بيان تخليوهم غير تخليو غير لا فاني. مي هذاك لو سيترون هو اللي كيعطي هذاك ليكيليبر في لو غو ديال لو فرomاج مع لو سكر مع البيض سي سا. الوغ هنا غناخد المول ديالي لانني كيف ما قلت لكم غنديرو في الفران يطيب في ان با ماري. فخاصنا نشدوه مزيان بالبابي الومنيوم، يعني كتحاولوا ان داك البابي تجمعوا به هذاك لو مول من التحت ومن الجناب باش ما يدخلوش الماء. ابخي عاد كديروا لا بريباراسيون وغديروه في ان با ماري. خذوا اي مول عندكم ولا طاوه ديال الفران كديروا فيها الماء. خاص الماء يجي بريسك الربع ديال لو مول.
داكوغ. ألوغ هنا كنديرو لاباغاي تشيز كيك ديالنا في لو مول، في هداك لو بسكوي، فوالا، وكندخلوه للفران. كتاخد 1 heure ديال الطياب في الفران. ملي كطيب فوالا، هنا كيف قلت لكم الربع ديال هداك لو مول كنديروه في الما. هنا ملي طابت فوالا كتولي بحال هكذا. كنخليوها طيب كيف ما قلت لكم ساعة في الفران. ساعة على درجة الحرارة 180 باردون 150 درجة، 150 درجة pendant 1 heure. ملي كطيب c'est très important عقلوا عليها ويعني وقيدوها si vous voulez مع la recette. ملي كطيب لينا وكدوز هذيك 1 heure على 150 دوغري كنطفيو الفوغ، ما كنخرجوش لو تشيز كيك، كنخليوه في الفران مدة ديال ساعة أخرى. فهو ملي كنخليوها في الفران بحال كتزيد تكمل الطياب ديالها في هداك الفران سخون. داكوغ. ألوغ ساعة ديال المكانة في ان بان ماغي في طاوة فيها الما، ساعة ديال المكانة 150 دوغري. كتفوت ساعة يعني ملي كتسالي هاديك الساعة كنطفيو الفران وكنخليو التشيز كيك لداخل ديالو حتى كدوز ساعة أخرى، عاد كنخرجوه كنحيدوها من الما تقدروا ديروا لها اللي بغيتو. أنا هنا درت ان كولي دو فروي روج، ما صورتوش مي القاعدة العادية كناخد لي فروي روج. هنا درت لي فرومبواز، درت الفريز، درت لي مور، درت يعني كاع هادوك لي فروي روج اللي عندي. كندير لا مواتيي ديال لي فروي روج كنعبرهم، لا مواتيي ديالهم سكر مع عصير ديال الحامضة، كنحطهم فوق البوطة حتى كيطيبوا مزيان. كنطحنهم وكنزيد عليهم ورقة ديال الجيلاتين صافي. وكنديرو ديريكتومون ملي كتخرج تشيز كيك ديالي من الفران ou bien ملي كتحطوها تبرد كندير فوق منو هداك لو كولي وكندخلو للثلاجة. خاصها تبقى ليلة كاملة، يعني تبقى 1 heure في الفريغو باش كتشد فراسها، كتولي ساهلة في التقديم ويعني وتقدروا أنكم تقطعوها فاسيلمون و en même temps حتى لو غو كي يعني كتولي لو غو ديالها زوين. صافي كتذوقوها بلي فروي روج اللي عندكم، لا عندكم غير الفريز ديروه، لا عندكم غير لي فروي غير الفرومبواز ديروه. أنا هنا كان عندي واحد الميلونج ديال لي فروي روج غادي نزوق به لو تشيز كيك ديالي وفريمون راه تتجي لذيذة، لذيذة بزاف. كيف ما شفتوا ما كتحتاجش بزاف ديال في لا بريباراسيون ديالها ما فيهاش بزاف ديال لي ديتاي sauf que خاصها دار في الفران كيف ما قلت لكم، وديروا تحترموا الوقت ولا température ديال لو فور وتحطوها في الثلاجة pendant 1 heure. حاولوا فريمون ديروا لا ديكوراسيون ديالكم على حساب شنو متوفر عندكم ولا الطريقة اللي كتعجبكم بيان سور في لا ديكو. إلا عجبتكم لا روسيت و بيان إلا عندكم دي كيسيون خليوهم ليا في التعاليق، غادي نجاوبكم كاملين، نشرح لكم و بيان نجاوبكم على لي كيسيون ديالكم. ça me fait énormément plaisir. فوالا كنتمنى أن لا روسيت تنال إعجابكم، صدقوني كتجي لذيذة، يعني نقدروا نصايبوها إلا كان جاي عندنا ضياف لوليداتنا pour des amis pour des réceptions اللي بغيتو. كتجي لذيذة وكتحمر الوجه. فوالا ألوغ هذا هو لو تشيز كيك ديالنا، هذه هي يعني الريزولتا فينال. كيف ما قلت لكم كتخليوه باردون كتخليوه ليلة كاملة في الفريغو وكتقدموه لو لوندومان كيف ما بغيتو. ميرسي بوكو. إلا عجبكم الفيديو تابوناو لاشين ديالي ومرحبا بكم.